هذا واحد الملعب كيبان ملعب كيتلعبوا فيه مباريات ديال كرة القدم هنا في اسبانيا. اليوم دايرين فيه الزرق، اللون الازرق، شي مرات كيديروا فيه الاحمر، شي مرات كيديروه بالابيض، وشي مرات كيديروه بال rose. مثلا في اليوم العالمي للمرأة تيديروه ب la couleur rose ولا موف. هاد الملعب هذا معروف اسميتو متروبوليتانو، ولكن قبل كانت السمية ديالو الواندا، على حسب السمية ديال واحد السيد شينوي هو اللي كان patrociné في هذيك المدة. دابا راه تبدلات السمية ديالو، يعني خدا شي سميه اخرى جديدة، ولكن معروف بزاف بمتروبوليتانو. هاد الملعب صراحة كيكونوا فيه شي الوان واعرين زوينين بزاف. كنحاول نشد هاد le bleu، دايرين فيه واحد le bleu roi زوين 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 واعر، وتيبان بالليل زوين بزاف. الموضوع ديال هاد الفيديو ماشي هو الملعب، بل هو فاش كيقول لك الله سبحانه وتعالى عطانا واحد الإحساس، عطانا واحد الحدس اللي كيتسمى l'intuition وكيتسمى la voix intérieure. شي مرات كنكونوا باغيين نديروا شي حاجة، ولكن حاسين بشي حاجة لداخل ديالنا، واحد الصوت لداخل ديالنا تيقول لنا ما ديروش هاد الحاجة هادي. هذاك هو الصوت اللي خصكم ديروا ليه بالراي، هذاك هو الصوت اللي خصكم تعرفوا بانه هو اللي توصل الحقيقة. هذاك هو الذكاء الرباني اللي كيقول لك من الدقة الاولى زيد دير ديك الحاجة، او لا تيقول لك رجع اللور ما ديرهاش. كتسمى l'intuition، كتسمى الاحساس او الحدس. حنا كنقولوا قلبي مثلا مقبوط، او لا قلبي كيقول لي ندير هاد الحاجة، خاطري بغاليه هاد الحاجة، خاطري هارب ليا من هاد الحاجة. هذه هي المسائل اللي خصنا نردو ليها البال، لحقاش شحال من مرة كنديروا شي حاجة ما راضيينش عليها وكتخرج النتيجة ديالها zéro، وحنا في الاول حسينا باننا ما خصناش نديروها ومع ذلك درناها. وكاينين شي مرات شي حوايج كيخصنا نديروهم وكنحسوا بان الخاطر ديالنا والقلب ديالنا والعقل ديالنا و l'intuition ديالنا والاحساس ديالنا تيقول لنا دير هاد القضية هادي غادي تنجح ليك، توكل على الله وديرها، وما كنديروهاش لاننا ما كنتصنتوش لهذيك la voix intérieure اللي كاينه عندنا لداخل. والسبب هو ان في الطفولة ما كانوش كيتصنتوا لينا وما كانوش كيعطيو قيمة الافكار ديالنا، لدرجة اننا فقدنا الثقة في هذيك la voix intérieure اللي كتكون عندنا.